طبعا جرار بنجر زي ما احنا شايفين. جرار ده اهو، المقطوره ده اهي كلها شايله المساحه ده اهي كلها، يشدها جرار ده اهو. الجرار ده اهو، ده اهو، ده اهو يشد المقطوره دي كلها. ايوه يا عم الناس دخلته على ده افتراء يا جماعه والله، ده افتراء. يعني دلوقتي برضه اما الجرار يتقلب والناس جت تعمل واحد رجله اتكسر. احنا عايزين نعرف الموضوع ده هو عند مين دلوقتي؟ الموضوع ده هو عند مين؟ مقطوره كبيره زي ده، في حديد عشان ما اعرفش. مقطوره كبيره زي ده الطريق يا رجاله، بالطريقه ده اهي. يابا افتح لي الطريق. الجرار الصغير ده يشدها. يعني ده انا مش فاهم. يعني الجرار ده اهو بالمقطوره بالمساحه ده اهي، مش ده الجرار الصغير، مش ده الجرار الصغير ده. طبعا احنا شايفين اهالي السالم، اهالي هارون واقفين كلهم طبعا شيل المساحه طبعا. الله يعني كميه كبيره من البنجر شايلها المقطوره دي، والجرار الصغير ده زي ما احنا شايفين. احنا عايزين نفهم دلوقتي، يعني هنشوف مع بعض دلوقتي الجرار الصغير ده يشد المقطوره دي ازاي. يعني في اتنين لودر بيساعدوا معاه وهو مش قادر اصلا. بياخد ملف ويكسر عيل ولا يكسر ميت واحد ولا يعمل ايه بالظبط. كل حاجه تشد اللي على قدها. يعني عايزين كل حاجه تشد، يعني المقطوره كبيره زي دي يشدها جرار حتى كبير، مش جرار صغير زي ده يموت نفر ولا يموت واحد. ده كلام. يعني اتنين لودر مش قادرين يعدلوا المقطوره. المقطوره اتعدلت، استغفر الله العظيم يا رب. طب الناشد كل مسؤول يلاقي جرار صغير زي ده ساحب مقطوره كبيره زي دي يوقفه. يعني مش خساره صاحب البنجر اللي انتهى ده، البنجر اللي اتعدم ده بتاع صاحبه ده. يعني مين اللي هيحاسب الراجل او مين اللي هيعمل مشكله للراجل؟ يعني ده منظر. مين المسؤول بقى على البنجر ده؟ هل صاحب الجرار ولا مين اللي مسؤول على الكلام ده؟ تدمير البنجر بتاع الناس ده. الله يعوض على صاحبه. ده كلام. عربيات البنجر اهي، دي العربيات الكبيره دي ما تيجي تشيل هي البنجر الكبير ده، او ماشي انا معاك اسحب لي بجرار، بس جرار جامد يستحمل ويشد المقطوره اللي زي دي. يعني دلوقتي الراجل رجله انكسرت، ناس كانت هتموت. ده منظر، ده منظر. يعني الجرار الصغير ده اهو، مساحه الجرار الصغير ده اهي تشد المقطوره ده اهي، تشد المقطوره ده اهي. يعني احنا عايزين نفهم دلوقتي برنامجنا برنامج قضايا مصريه بقناه الحياه الاقليميه. يعني النهارده اما اهل ابو فرين النهارده الناس كلها طلعت، واحد رجله اتكسرت وكانت ناس هتموت بسبب مقطوره زي دي، شدها جرار صغير زي ده. ليه؟ راجل صاحب البنجر اللي البنجر بتاعه كتير منه اتعدم النهارده. مين اللي يشيل حق الراجل اللي بنجره اتعدم ده؟ اما اتنين لودر بيعدلوا المقطوره دي بالعافيه، اما الناس وقفت عشان تعدل المقطوره بالعافيه، اما واحد كان هيموت دلوقتي بسبب مقطوره زي دي. ده اهمال من الناس. اشوفكم في لقاء تاني وبرنامج تاني.